والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السيد الشيخ المفتي المفسر خادم حسين الرضاوي حفظكم الله تعالى أحب أن أسلم عليكم سلام تلميذ محب أتمنى رؤيتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا لنشكر الله عز وجل على خدمتكم للإسلام والمسلمين، وأن وضعكم الله عز وجل في مكان رفيع تخدمون أحباب رسول الله وتقومون بخدمة العلم والعلماء والمسلمين. حفظكم الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ليتنا نراكم ونقبل أقدامكم ورؤوسكم، ولكن لا يفوتنا السلام عليكم، فإننا نسلم عليكم وعلى محبيكم وتلاميذكم ومن يقوم بخدمتكم، ونعترف بفضل الله عز وجل ثم بإحسانكم. ولا تنسون أهل زبيد فإنهم يذلمون عليكم وطلابها وعلماءها وما فيها، كلهم يحبون لكم ويدعون لكم ويستمدون منكم الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.